السلام عليكم طلاب، أهلا وسهلا بكم بمحاضرة جديدة من محاضرات الكلينيكال فارماسي للكورس الأول. طبعا سبق وتكلمنا بالمحاضرة البداية عن الانترودكشن وفهمنا شنو هو. وراها تكلمنا عن الكومن كولد وقارناها بالفلو وأخذنا كامل التفاصيل. صراحة كانت محاضرة كلش لطيفة وسهلة. اليوم راح نتكلم عن الكف اللي هو السعال. الكف محاضرة بسرعة راح تمشي عندكم، يعني صراحة هو شيء جدا جدا شائع. راح اليوم تتعرفون على تفاصيل جديدة بهذا الديزيز إن شاء الله. أول ما نبلش بالتايب أوف كف. الكف ما بيه نوع واحد وإنما بيه أنواع متعددة. أول نوع عندنا يسمونه البرودكتيف. شنو يعني برودكتيف؟ برودكتيف يعني شلون إنه ويت أو تشيستي، يعني أسماء الثانية. اللي هو يصير بيه سبيوتم. اوكي، ينتج وياه بلغم، يعني ما يكون سعال بوحده. يسمونه هذا برودكتيف، يعني اكفد منتج ثاني يصير ويا السعال. A productive cup expels secretion from the lower respiratory tract. يقول هذا البرودكتيف كاب يعطيك فد افرازات تكون من اللور ريسبيراتوري تراك. يعني شنو اللور اقصد بها؟ يعني اقصد بها من اللنج، من الرئه. زين، ذات اف ريتين. يقول اذا هذا بقى محتبس هذا السبيوتم بداخل الرئه could impair ventilation and lungs ability to the resist infection. يقول راح يعيق عمليه التنفس، وايضا راح يقلل من مقاومه الرئه للانفكشن، للالتهابات. تمام. الثاني عندنا نون برودكتيف دراي كف. دراي كف من اسمه يعني شنو؟ يعني يسموها قحه يابسه. تمام، اللي هي نو سبيوتم، ماكو نو sputum is produced and has no physiological pupils. This cough are usually caused by viral infection and are usually sublingual. نقول عادة شنو أسبابه؟ أسبابه فايرال. أسباب هذا الكف هو فايرال ويطيب بوحده، يعني ما عندنا مشكلة وياه، هو ياخذ كم يوم المريض وبعدين يطيب. تشيستي نون برودكتيف. تشيستي قلنا شنو هي؟ أحد أسماء البرودكتيف تشيستي. أوكي، تشيستي. قايل لي تشيستي يعني برودكتيف، قايل لي نون برودكتيف. يعني شنو يعني اقصد بهذه العباره، هذا الميكس؟ يقول many patients say that are no producing sputum and they say that they can feel it on their chest. يقول يجونك بيشنت يقول لك انا ما عندي سبيوتم بس انا احس بداخل صدري اكو سبيوتم. اوكي، where there are is congestion on the chest but no mucus is produced. يقول احس اكو احتقان بالصدر لكن ما يظهر الميوكس لبرا ونشوفه. تمام، and this should be treated as a productive rather than non-productive كاف. يقول هذول نعالجهم حالهم حال البرودكتيف. اوكي، باعتبار انه اكو سبيوتم بس هو ما يظهر اللي برا. واضحه؟ هسه راح نجي على راح نجي على الاسسمنت. انه انا شلون اسوي اسسمنت للمريض مثل ما احنا متعودين. اول ما ابلش في الديوريشن اللي هو يعتبر جدا جدا فقره مهمه. يقول most cuff are self limiting. يقول عاده اغلب الكافس هو شنو؟ هو يطيب بوحده and will be better within few days with or without treatment. يقول يعني ايام قليله سواء انت اعطيته علاج او ما اعطيته علاج. in general cuff of longer than 2 weeks. يقول أما الكف اللي يصير أكثر من أسبوعين duration should be referred to the doctor for further investigation. يقول أما الأشخاص اللي يطول عندهم أكثر من أسبوعين هنا لا، يحتاجون إلى طبيب حتى يسوي لهم يعني فحوصات أكثر وبالتالي يتوصلون للنتيجة المضبوطة. زين، natural of cuff. شنو طبيعة الكف؟ اللي إنها هسه احنا يا أما تشيستي يا أما نون برودكتيف اللي هي دراي، أما تشيستي نون برودكتيف. أوكي، اللي هي خلط اللي أخذناها. نشوف يا نوع من السؤال هو عنده. يقول where the cuff is dry or wet. يقول راح نعرف من خلال إذا هو dry or wet. زين، if it's wet إذا كان dry فهو dry. أما إذا كان wet إحنا مشكلتنا وين بالويت؟ إذا كان عنده سبيوتم يعني بلغم. تمام، then we ask about the color. راح أسئله عن الكلر، لون هذا السبيوتم. إذا كان نون كلر بدون لون، كان صافي أو لونه أبيض، هذا يسمونه ميوكود اللي هو مخاط يعني. تمام، يكون normally of little constituents and suggest that no infection is present. يقول هذا انه هو يكون صافي او لونه ابيض، هذا يدل انه هو no infection، هذا الشخص ما عنده التهاب. واضحه؟ اما اذا كان يلو جرين براون نورمال اندكت انفكشن، اما اذا كان بلون اخضر او بني او براون او اصفر يلو، تمام، هذا يدل على وجود انفكشن ونحتاج الى ريفير. خاف تجي كيس اذا الكيس بيها السبيوتم بيلون فهنا لازم نسوي لها ريفير. اذا الكيس صار له اكثر من اسبوعين هنا نسوي لها ريفير. زين، associated سبيوتم. يقول
كرونيك اللي وياه هيموتاسيس يعني اكو دم بالسعال. associated with chronic fever weight loss and night sweat اللي هو يكون وياه شنو؟ وياه حراره، يعني شخص حراره مزمنه، يصير عنده حمى، يصير فقدان بالوزن، يتعرق بالليل. هذا علامات تدل عليه من على التوبركلوسيس التي بي. البيشنت اللي عنده تي بي راسا نسوي له ريفير، نهائيا ما تتعامل وياه. تمام. طبعا هذا التي بي راح ناخذه بشكل مفصل بالكورس الثاني ان شاء الله. A recurrent nighttime cough especially in the children with or without wheezing. يقول هذا السعال الليلي، السعال اللي يصير بالليل فقط ويكون متكرر، وخاصة عند الأطفال، سواء يكون وياه ويزنج أو ما وياه ويزنج، يعني هذا الخرخشة اللي يصير بالصدر، هذا يدل على وجود الأسمة ويحتاج إلى رفير. وخصوصا بالعائلات اللي أنا ألاحظ عندهم، وين راحت الصفحة؟ العائلات اللي ألاحظ عندهم شنو؟ ألاحظ عندهم وراثة بهذا المرض. واضحة؟ Night cough in children is fairly common and associated with a cold but in the absence of cold symptom. يقول الأشخاص الأطفال اللي عندهم سعال بالليل، اللي عندهم نايت كف، تمام، واشرط انه ما عنده الكولد سيمبتوم اللي اخذناها بالمحاضره الاولى، ما عنده. هذا ممكن يدل على انه هذا الشخص شنو عنده؟ عنده اسمه، عنده ربو. واضحه؟ السيمبتوم اوف كولد. طبعا شنو السيمبتوم اوف كولد؟ هو السور ثروت، الريني، كونجستد اور بلوك نوز. اوكي، هذه الاعراض اذا كانت موجوده عنده وعنده سعال بالليل ممكن اقول هذا عنده كم كولد. اما اذا هنا ما موجودات هو بس يبوح بالليل، هذا يدل على انه عنده اسمه، خصوصا اذا كان بالعائله عندهم وراثه. واضحه؟ اذا كان الكف وياه شنو؟ وياه سبيوتم، بس هذا السبيوتم شو يكون فروثي، كلير فروثي، شلون بيوقف. اوكي. breathless especially in the bed during the night. وايضا شو يصير وياه؟ يصير له ضيق بالتنفس، وخصوصا وين؟ بالليل. يقول maybe indicted، هذا ممكن يشير الى الهارت فيلر. الاشخاص اللي عندهم فشل بالقلب دائما السبيوتم شو يكون فروثي، رغوي. and require refer. طبعا هنا نحتاج الى refer for further investigation، على مود نسوي يعني اختبارات او فحوصات اكثر حتى نتاكد. Note other sputum of heart failure may be swollen ankle. طبعا يقول من ضمن العلامات اللي تدل ايضا على وجود الهارت فيلر هو swollen ankle، يكون عنده تورم بالكاحل. If there is history of heart disease especially with the persist cough then refer is visible. يقول طبعا الشخص اذا اني يلاحظ عنده انه عنده امراض من الهارت ديزيز، امراض بالقلب وكذا، وهذا السعال مستمر عنده، هنا نحتاج الى ريفير، انت متعالجه نهائيا. زين. الابر اير واي كاف سيندروم اللي هي متلازمه شنو؟ متلازمه تصير بالابر اير واي، بجهاز التنفسي الابر. الابار احنا قلنا هو جهاز تنفسي كله يسمونه ابر لحد اللنج لور. واضحه؟ طبعا هذا ريفير بوست نيزل دريب، يسمونه شنو؟ يسمونه البوست نيزل دريب. اوكي، يعني هذا شلون دريب؟ شلون اكو قطرات تنزل من الانف، من خلف الانف وتنزل على البلعوم كذا، فبالتالي يسبب التهاب ويسبب هذا الكف. او ممكن شو يسمونه رينوساينايتس اللي هو التهاب الجيوب الانفيه الحاد. واضحه؟ يقول اتس كومون كيس اوف كفنج، يقول هو يعتبر كومون كيس، حاله شائعه للكفنج. طبعا كلش ممكن يسبب كف اذا شخص عنده جيوب انفيه التهاب، يعني الجيوب الانفيه موجوده لكن صار بها التهاب وتهيجت، فهذا كلش ممكن يسبب الكف. الابر اير واي كف syndrome characterized by nasal discharge. يقول طبعا بمن يتميز؟ يتميز انه يصير عند الشخص هذه افرازات بالانف، زين، ذات فلو behind the nose، يقول تدفق من خلف الانف وتنزل على الثروت، على البلعوم. البيشنت present with swollen mucus or frequent clearing of the throat more than usual. يقول طبعا تلاحظ هذا الشخص انه مو يتلح هذا الميوكس، هذا المخاط، تلاحظ انه هو ينظف البلعوم مالته، وشلون شلون يقول لك احس بلعومي يحكني من جوا، هيك شيء، هيك وصف عندهم. اوكي، هذا تلقاه اكثر من الشخص المعتاد، وهذا دليل على وجود الابر ايروي كاف سيندروم. واضحه؟ الالرجيز ار one case of upper airway cuff syndrome. ايضا اذا كان عند الشخص حساسيه ممكن يسبب له هذا الاعراض. زين. واذا كان الالتهاب الموجود بالابر airway، يقول is better to direct treatment as case. يقول احنا نفضل انه احنا نعالج الشيء اللي قاعد يسبب الابر ايروي كاف سيندروم، اللي هي مثلا انتي ستامين
or decongestants rather than just treat the cough. يقول أنا ما أعالج فقط الكف وأنطي علاجات للسعال، وإنما أعالج المشكلة اللي تسبب لك الإيرو. هل هو مثلا عنده حساسية، هل هو عنده التهاب بالجيوب الأنفية عفوا. فإذا عالجت المشكلة الأساسية هنا أنا راح أعالج الكف تلقائيا. واضحة؟ ايضا شنو عندك هنا؟ عندك التشيست بين، التشيست بين شورتنس اوف بريث، وايضا عندنا الويزنج والبوبينج. يقول هذه كلها اعراض تدل على انه شنو نحتاج ريفير، اوكي، على نسوي فحوصات اكثر، اللي هو انه الم بالصدر، ضيق بالتنفس، تحس اكو صفير، زين، البوبينج انه يختنق المريض. تمام. الكروبينج هنا يحكي لك عن الاختناق. يقول usually occurs in infants. هسه هاي العين تنتوها طلاب هذه نقطة. الشخص اللي يقول لك هذا أحس القفص الصدري وجعني، يتنفس بهاي الطريقة، تحس أكو خرخشة، أكو ويزنج، أكو صفير، زين، هذا كله تدل إنه هو رفع. الاختناق هذا يصير أكثر شيء بالإنفانت، بالرضع. زين. يقول the cup has harsh perking quality. It's developed one day or so after the onset of cold like سبيوتم. يقول هذا يصير له نوع خاص، يعني الصوت مالته بالإنفانت، اوكي، ويتطور بسرعه بسرعه، وعنده اعراض تشبه الكومن كولد. زين. it's often associated with difficulty in breathing. يقول طبعا راح نلاحظ انه هذا الشخص الانفانت، هذا الطفل الرضيع، يكون عنده صعوبه بالتنفس and in inspiratory ستيديور nose in throat or عفوا on breathing and refer is necessary. طبعا يقول راح نلاحظ عنده صعوبه بالتنفس، واكو بالشيق مالته اكو شلون تحس اكو صوت دا يطلع من عنده، يعني حتى هو نايم دا يتنفس اكو صوت يطلع من عنده، وهذا دليل على شنو؟ انه هو يحتاج ريفير انت نهائيا ما تتقرب له. زين. الكفن ديورنت ذا ريكومنت. يقول هذا لما شخص يستلقي lying down or spin، لما يجي ينام على ظهره، هذا ايش راح يلاحظ؟ يلاحظ انه يصير عنده كفن with heartburn. اذا وياها يصير عنده يقول لك احس اكو حرقه هنا، حرقه شلون هنا بالقفص الصدري. هذا ممكن يدل على الجاسترو ايزوفيجال ريفلكس، ممكن انه صار عنده جيرك، ارتجاع. هذا ارتجاع مو يصير يسبب له حرقه، يسبب له كف. زين. which may be improved by with acid lowering drug. يقول هذا ممكن انا شو انطي الاسيد لورنج، يعني انطي انت اسيد، انطي البي بي الف وغيرها، هذا يتعالج الكف عنده. اوكي، ما انطي علاجات الكف اللي هسه راح ناخذها، لا، وانما اعالج المشكله اللي تسبب لي الكف. شلون هسه من اعالج الساينايتس، زين، اللي هو مثلا التهاب الجيوب الانفيه وغيرها، حتى يروح الكف. واضحه؟ هسه وين نجي على السموكينج، التدخين. المشكله اللي ما لها حل. اوكي، وكل المرضى وكل الاشخاص اللي يدخنون يعرفون مضار التدخين، ومع ذلك ما يتركوا. زين. البيشنت with smokes is more prone to chronic recurrent cough. يقول الاشخاص اللي يدخنون ممكن يكونون اكثر اصابه او اكثر عرضه بانهم ينصابون بالكف المتكرر والمزمن. اوكي. over time this may be developed into chronic bronchitis or emphysema. يقول ويا الوقت ممكن يتطور عندهم المرض ويكون التهاب حاد وين؟ بالبرونكايتس، اللي هو شلون الشعب الهوائيه والانفيزيما. طبعا هذه الانفيزيما والبرونكايتس راح تاخذوها بالكورس الثاني بشكل مفصل يعني. تمام. تشينج. طبعا هذا شنو انفيزيما؟ الانفيزيما هذه الوصلات الهوائيه تبدي تنتفخ وتصير كبيره، بالتالي يصير قله بالتبادل الغازي. اوكي، وهذا سبب صعوبه بالتنفس. A change in the nature of smoker cough more productive or frequent different sound. الاشخاص المدخنين اللي يصير عندهم اختلاف بعلامات الكف، اللي مثلا يلاحظ انه الكف بيسبوتم اكثر، يلاحظ انه هو يتكرر عنده اكثر، الصوت يختلف. هذا كله ممكن يدل على انه هو عنده مالجنسي اللي هو الكانسر. تمام. so smokers cough that have change in the natural require. لذلك انا اذا لاحظ اكو في شخص يدخن وصار عنده تغيرات بطريقه الكف مالته، راسا اسوي له ريفير. زين. وين تو ريفير؟ يقول شو وقت اسوي ريفير؟ اذا كان الكف اكثر من اسبوعين، زين، اكثر من 2 ويكس، اسبوعين او اكثر. اذا كان اكو سبيوتم بلون سواء كان بدم او كان بيلو جرين والى اخره. زين. تشيست بين، شورتنس اوف بريث، الويزنج، الوبين كاف اور كرومب اللي هو الاختناق، ريكورنت نكتشرال
كف يصير عنده قحة بالليل وسسبكتد ادفيرس دراج رياكشن. طبعا مثلا هو ماخذ علاجات اخرى وهذه العلاجات تسبب عنده كف، وفل ميديكيشن انطيته علاجات وما تدري تعالج الكف عنده، فهذول كلهم اسوي لهم ريفير. هسه وين نجي؟ هسه نجي على الميديكيشن. يقول if one or more appropriate، يقول انا اذا انطيت علاج واحد او اكثر وهذا العلاج مناسب انه هو يعالج الكف وما نجح without success، يقول هنا يعني صار عنده فولد ميديكيشن، هنا راسا اسوي له ريفير، يعني ما فاد العلاج راسا نسوي له ريفير. زين ادراج انديوس كف، احيانا انا شنو عندي درجات هي اللي تسبب الكف، مثل ليش؟ مثل الاي سي انهبيتر، هي انجيوتنسين كونفرتد انزيم انهبيتر، اللي هو يعتبر انتي هايبرتنسيف، علاجات للضغط تستخدم، راح تاخذوها بالكورس الثاني المحاضره الاولى ان شاء الله، ليزينوبريل، اينالوبريل، كابتوبريل والى اخره. هذول كلهم يسببون دراي كف بنسبه 20% من المرضى، اوكي، خصوصا بالومن، بالنساء. فهذا لما يصير عنده اول ما ياخذ العلاج يبدي يصير عنده كاف، او ممكن بعد اسابيع بعد اشهر، مو شرط. زين يصير عنده كف، نارسته ابدل له العلاج، اعطيه التراتيف اللي هو شنو؟ انجيوتنسي 2 ريسبتور انت اجونست، اللي هو يسمونه الارابس، الفالزارتان، اللوزارتان، كانديزارتان، اوكي. هذا يكون هنا والى اخره، يعني انا ابدل العلاج بعلاج، هاي يسمونه دراج انديوس كف، يعني الكف صار عنده بسبب العلاج. طبعا هنا أنا هذا التايم سكول اللي هو الوقت، يقول انا انطي، يجي الصيدلاني ينطي العلاج الصحيح للمريض، ورا اسبوعين اذا ما صار زين هنا أنا نحتاج انه نسوي له ريفير. مانجمنت، هسه راح نبلش انه شنو انطي. اول بدايه نبلش بالنان دراج ميجر، اول بدايه راح نضيف الاشياء نان دراج، مثل ايش؟ مثل ديموليسنت، ديموليسنت يسموها الملطفات او المرطبات. هنا شنو؟ مثلا انا اعطي هذا حبوب المص، يقول نان ميديكيتد lozenges may reduce cough by decreasing throat irritation. اعطى حبوب المص، هذا ايش راح يقلل الكف عن طريق انه يقلل التهيج اللي صاير بالثروت، بالبلعوم عنده. هذه المرطبات ممكن تحتوي انجريدينت مثل ايش؟ مثل العسل، مثل الليمون عفوا، مثل العسل والليمون والجليسرول. هذا طبعا تنتبهون عليه، نخاف نقول لكم بالكويز مثلا شنو الملطفات اللي تعتبر هي شنو ندرة، تقول لي واحدة اثنين ثلاثة. they are thought to cause the pharyngeal mucus، يقول هذا شنو راح تجي تغطي لك، تسوي لك مثل الكوت، مثل الغطاء على اليمن على هذه البطانة الداخلية للبلعوم، و soothing inflammation and reduce irritation. يقول شو تسوي؟ تخفف من الالتهاب، تقلل من التهيج and can be used to treat both productive and non-productive cough، وتعالج الكف بكلا النوعين. زين they are usually harmless and cheap، يقول عادة شو تكون ما بها أي مخاطر أو أي أضرار، وتكون رخيصة and have useful placebo effect، وأيضا تعطيك بلاسيبو. شو بلاسيبو؟ يعني تأثير وهمي، هي ما عالجت المرض وإنما أنت جاي تتحسن شوي شوي ويا الأيام، فيسمونه بلاسيبو effect. ديك هي مجرد بس حسنتك انه تهدئ لك الاعراض. they can be used for any type of cough، نستخدمها لاي نوع من الكف. they consider to be safe in children and pregnant women، طبعا هي امنه على الاطفال وعلى الحوامل. but should not given in children under 3 years of age، يقول لا ما اعطي للاشخاص، عفوا للاطفال اللي اقل من 3 سنوات. ليش؟ لانه ممكن يصير يختنق، يعني هو ما يعرف شلون يتعامل وياها فيختنق بيها. زين if recommended they should be given، طبعا موصى انه تنطش قد 3 إلى 4 مرات باليوم. General advice to patient with cough and cold is to increase fluid intake، طبعا انا اعطيهم نصيحه بشكل عام للاشخاص اللي يعانون من الكف انه شو يقول له زيد من الفلويد انتيك، من السوائل، كلش مهمه تعتبر هذه النقطه. زين هسه وين وصلنا؟ وصلنا للبريسكريبشن ميديكيشن، انه انا ادويه انطيها بدون بريسكربشن، بدون ما احتاج الى وصفه من الطبيب. يقول نوت in short term acute condition the amount of sugar in the acute medication، عفوا medicine is relative and important. يقول عادة أني العلاجات اللي تستخدم كشورت تيرم، مدة قصيرة، كمية السكر اللي موجودة بها ما تعتبر في شيء مهم. مع ذلك يقول diabetes patient may be prefer sugar free product، مثلا الأشخاص اللي عندهم سكري لا يفضلون البرودكت اللي يكون خالي من السكر نهائيا. ايضا مثلا الكوستمر، الكوستمر اللي هم الزبائن اللي هم بيهم قليلين من الشوجر انتيك، يعني ما ياخذون شوجر سواء لهم او للتشيلدرن لاطفالهم، هذول ايضا ممكن اعطيهم ميديكيشن يكون خاليه من السكر، وهذا الميديكيشن متوفر وبكثره ايضا. تمام. انتي توسف، راح نبلش بالانتي توسف اللي هي كف سبرسنت، مضادات سعال، يعني شخص عنده سعال هذه القحه مالته ابدا اخفف من عنده.
طبعا هذه القحة جافة، شو أعطي كوداين، أعطي فولوكوداين، أعطي الديكسترو ميثورفان are used for dry cough. هذول إما يستخدمون للدراي كاف. although L3 may be effective. يقول كلهم هذول الثلاث أدوية كلهم effective، فعالين ونتائجهم حلوة. عندك الديكستروميثورفان عند الفولوكوداين عندهم lower risk of constipation، انهم قليل ما يسوون امساك، تمام. and dependence development، والديبندنس انه هو شلون الادمان. اوكي، قليل ما نلاحظ وجود هذا العرضين ويا الديكستروميثورفان والفولوكوداين. in addition both فولوكوداين and كوداين، طبعا عندك الكوداين والفولوكوداين هذين يسببون دراونس، يسببون النعاس، تمام. بينما الديكستروميثورفان لا، ما يسبب النعاس بمعظم البيشنت. هسه حيتحدث لك عنهم بشيء من التفصيل. راح نبلش بالكوداين. ال FDA recommended that use of codeine containing cough medicine should be contraindicated in children younger than 8 years. طبعا هذه ال FDA وصت بانه استخدام الادويه اللي تحتوي على الكوداين لازم ما انطيها اذا كان الشخص عمره اقل من 18 سنه، تمام. شنو السايد افكت مالته؟ even at OTC doses codeine can be cause constipation، طبعا ممكن يسبب لك constipation. ممكن هاي دوز، طبعا شو قلت بالهاي دوز ممكن يسبب respiratory depression، انه هو يثبط الجهاز التنفسي بحيث الانسان ما يقدر يتنفس، يختنق، اذا ما لحقوا عليه ممكن يموت، تمام. Therefore, if the base avoided in a patient with impaired respiratory function، طبعا اتجنبه بالاشخاص اللي عندهم امراض بالجهاز التنفسي مثل الاسم، الربو، اوكي. However, in the practice, they is very rarely observed and does not preclude the use of cough suppressant in the asthmatic patient. يقول ومع ذلك انه احنا لا نادرا ما نلاحظ هذا الشيء ويمنع من وصلنا الكف سبرسنت الاسماتيك بيشنت. زين، عادة هو احنا ما نمنحن بالاشخاص اللي عندهم ربو، لكن احنا نحذر يعني نعطيها والدوز مالتها وكذا شيء، احيانا نستبعدهم. الكوداين is well known as a drug of abuse. طبعا عادة هذا الكوداين يستخدمونه الابيوز اللي هو الادكت، هي الاشخاص المدمنين، تمام. فانت لازم تنتبه شلون تدفيعه وإلمتى تعطيه، لانه هو ممكن احيانا شنو، احيانا يستخدم بطرق غير صحيحه يسمونها ابيوز اللي هي سوء الاستخدام. الدextromethorphan يقول هذا generally it's considered non-sedative، يقول هو يسبب نعاس and fewer side effects and those to have low potential for abuse. طبعا ما يستخدم كابيوز حال الكوداين، لا. السايد افكت مالته قليله. للادلت نعطي من 10 الى 20 ملي غرام كل 4 ساعات، او مثلا 30 ملي غرام كل 6 الى 8 ساعات. ماكسيموم المفروض المريض ياخذ 120 غرام باليوم. اما تشيلدرن يكون عمرهم من 6 الى 12 سنه ينطون من 5 الى 10 ملي غرام كل 4 ساعات، او مثلا ممكن 15 ملي غرام كل 6 الى 8 ساعات، كماكسيموم 60 ملي غرام للدي اللي اليوم الواحد. زين، الدايفينهايدرامين يقول هذا one of sedative antihistamine، هذا sedative يعني يسبب نعاس. the antitusif dose are، يقول الدوز مالته 25 بالنسبه للادلت البالغين 25 ملي غرام كل 4 ساعات، وماكسيموم 150 ملي غرام باليوم. والتشيلدرن 6 الى 12 سنه هذا يستخدمون من 5 الى 12.5 ملي غرام كل 4 ساعات، ماكسيموم 75 ملي غرام باليوم الواحد. هسه نجي على الفولوكوداين، ايضا ذاكر لك الجرعه مالت الادلت. وش يقول لك هنا؟ يقول لك avoidance in children but، يقول لاحظوا انه قالوا المفروض احنا نتجنبه بالاطفال، لكن البي ان اس ايش قالت؟ قالت لا، انه عادي انطي للاطفال اللي يكون عمرهم 6 سنوات فما فوق، ماكو اي مشكله. وهنا أنا ايضا ذاكر لك الدوز مالته. هسه وين نجي على الاكسبكتورنت اند الميوكولايتكس، اللي هي مثل الاشخاص اللي عندهم ويت كف، عندهم القحه تكون رطبه، فانا شو انطيه مقشع او انطيه فد ماده تذيب هذا السبيوتم اللي موجود عنده. زين، شو اعطيه جليسيريل جوانيكوليت اللي هو شو اسمه جوافيتسين. يقول هذا only FDA approved OTC expectorant، طبعا هذا يعتبر من الاو تي سي. الدوز مالته مثل ما مذكوره عندك. زين، بعد شنو عندنا؟ عندنا البروموكسين. البروموكسين هنا شنو عندك؟ يقول is mucolytics، ايضا يذوب هذا السبيوتا uses in treatment of respiratory disorder associated with the productive cough. طبعا يعالج لي يا مشاكل يا كف اللي productive
تمام. it's usually given orally، طبعا ينطي orally الجرعة مالته من 8 إلى 16 ملغ 3 مرات باليوم. additional constituents، هسه راح نجي على إضافات ممكن تضاف إلى العلاج. هسه احنا اللي أخذناها العلاجات الفوق مالت الويت كف على جهة ومالت الدراي كف على جهة، مرات إضافة إلى هذا أضيف فد دراج آخر، مثلا ممكن أضيف الثايوفيلين، يعتبر هذا برونكو دايليتر من موسعات القصبات الهوائية and is available in some OTC products. طبعا توفر ك OTC يعني بدون prescription but it's best avoided، لكن أنا يفضل أتجنبه because patients require medication to help with shortness of breath or wheezing are best referred. ليش؟ لأنه هم الأشخاص اللي عندهم أصلا ضيق بالتنفس، اللي عندهم صفير كذا شيء، أنا ما أعطي موسعات، أنا المفروض أسوي له ريفير، يعني ما أتدخل بهذا الموضوع. واضحة؟ In view the problem associated with thiophanine and availability of wide range of alternative treatment، يقول بسبب انه المشاكل اللي اشوفها ترتبط ويا الثايوفيلين وبسبب وجود البدائل اللي متوفره، فلذلك انا اتجنب it would be seen best not recommended any thiophanine contain OTC product. تقول لذلك انت حاول ك OTC لا تنطي الثايوفيلين، اذا طلبها الدكتور يعني حسب الانفستيشن اللي سوى كذا شيء ننطيها. واضحه؟ بعد شنو عندي سمباتوميميتك، الادويه اللي تحفز الجهاز السمبثاوي، مثل ايش؟ مثل السيدوفيدرين والفينولفيدرين. يقول these are commonly included in cough and cough remedies for their bronchodilator and decongestants action. يقول طبعا هنا ايش بيهم؟ يقول انطوهم كعلاجات للسعال. ليش؟ لأنه هي توسع الشعب الهوائية وأيضا تزيل الاحتقان. they useful in the patient who has blocked nose as well as cough. يقول أيضا الأشخاص اللي عندهم كف وعندهم احتقان بالأنف، يعني تحس خشمه مسدود، إن أنا ممكن أنا أنطي هذه الدرجات تكون كلش مفيدة إله. but they can increase، لكن هي مو إنه هي سمباتوميميتك، ممكن تزيد البلد بريشر، ممكن تحفز الهارت، ممكن تغير الديابيتك كنترول. لذلك أنا الأشخاص اللي عندهم هذه الأمراض أتجنبها، مثل إيش؟ مثل الكورينري ارتري ديزيز، الانجينا والمايوكارديال انفكشن، عنده هايبرتنشن، عنده ديابيتس، عنده هايبرثايرويدزم اللي هي فرط الغده الكظريه، هذول كلهم اتجنب بهم هذا التريك. عفوا الغده الدرقيه، الهايبوثايرويدزم الغده الدرقيه. تمام. الثايرويد يسمونه. هذا الثايرويد هرمون زيد الادرينو ريسبتور سنسيتيفيتي. هذا الادرينو ريسبتور اللي هي الادرينيرجيك، الريسبتورات السمباثيتك هي ادرينيرجيك. يقول هذا الثايرويد، هذا علاج الاشخاص اللي عندهم فرط بهرمون الغده الدرقيه، تصير حساسيه الريسبتورات كلش قويه، بالتالي ممكن يعني تدخله الى ريسك فاكتور اكثر، ممكن يزيد عنده هذا السايد افكت اكثر واكثر. اوكي، ويسبب عنده ريسك اوف كاردياك افكت اف سمباثوميتك ار يوز. تمام، فاني اتجنبه بهذول الاشخاص. هسه هو هنا وين يحكي لك على السيديتنج انتي هيستامين. مثل ايش الانتي هيستامين؟ اللي سيديتنج اللي هي اللي تنوم، تسبب الدراونس، تسبب نعاس، مثل الدايفنهايدرامين والكلوروفينارمين. يقول which may be added to antitussive. يقول ممكن انا اضيفها للانتيتوسيف اللي هي مضادات سعال combination with expectorant. طبعا انه انا اضيفها كاكسبكتورنت وهي اكسبكتورنت يعتبر امر غير شائع وغير منطقي، ما المفروض اضيفها وهي اكسبكتورنت. اوكي، مثل اضيفها الى الاشخاص اللي عندهم dry cough ماكو مشكله. and they are effective especially if the dry cough. فايش تكون هي كلش مفيده بالاشخاص اللي عندهم dry cough. زين. وخصوصا اذا كان هذا هذا الكف ده يسبب لهم despairing sleeping، يعني ما ينامون بشكل زين، فهذا انطيهم هم يخفف من سعالهم، بنفس الوقت هو سيديتنج يخلي المريض ينام. شنو السايد افكت مالته؟ السايد افكت هو sedation and drowsiness، يسبب النعاس. عند الانتي كولينرجيك سايد افكت مثل ايش؟ مثل دراي ماوث urinary retention constipation. و نوت ريكومندد للبيشنت اللي عندهم جلوكوما او عندهم بروستات هايبرتروفي، الاشخاص اللي عندهم اللي هو الجلوكوما، شلون هذا الماء الابيض اللي بالعين وعندهم تضخم بالبروستات ما انطيهم. تمام. اذا يجي شخص هسه يسالك يقول لك هاي سيديتيف، النون سيديتيف اقول له ما يكونون ليس افكتيف، ما انطيهم الكف لانهم ما بيهم ذيك الفائده. تمام. هنا يحكي لك عن الريستريكشن اون يوز اوف كف اند كولد ميديسين ان children. بالنسبه للاطفال ايش بيهم؟ يعني شلون راح اتعامل بالميديسين اللي مالت الكاف ومالت الكول؟ يقول الاطفال اذا كان عمرهم اقل من 6 سنوات should not be given OTC cough and cold medicine contain
يقول الأشخاص اللي عندهم عمرهم أقل من 6 سنوات أنا ما أنطيهم علاجات من يم، خصوصا العلاجات المذكورة بالتيبل 2 to 2. هذا التيبل هسه راح نذكره لكم بالسلايدات القادمة. يقول ما أنطيهم هذه العلاجات. أوكي children should not be given more than one cup. طبعا الأطفال أعطيهم علاج واحد، تمام، ما أعطيهم أكثر. لأن أحيانا يكون مثلا براندين يحتوون على نفس الاكتيف انجريدينت، فبالتالي انا ممكن ازيد او اضاعف السايد افكت على هذا الطفل، فاكتفي بعلاج واحد لهم. تمام. الاو تي سي كاف اند كول ميديسين كان بي كونسيدر فور children. طبعا كاو تي سي انا اعطيه للاطفال يكون عمرهم من 6 الى 12 سنه عادي. After basic principle of base care have been tried, but treatment should be restricted to 5 days or less. طبعا انا اعطيهم هذه العلاجات الاو تي سي، لكن التزم اقول له مثلا 5 ايام او ممكن اقل. اذا ما نشوفه تحسن هنا نسوي له ريفير. زين هنا ايش يقول لك؟ يقول لك the reason behind the restricted of the use of cough and cold medicine in the children. يقول شنو اللي يخلينا اني اتقيد باستخدام الادويه للاطفال؟ اول شيء الاطفال اللي عمرهم اقل من 6 سنوات، احنا مثل ما ذكرنا بالمحاضره السابقه انه شنو يكونوا معرضين الى نزلات البرد والكف اكثر من الاولدر. اوكي and likely to exposed more frequently to those medication. اوكي فبالتالي ممكن انا يتعرضون هذا الدرج هذا الدرج هذا الدرج، فبالتالي لازم انتبه واكو ريستركشن معينه باستخدامات الدرج للاطفال. زين they know repost evidence that cold and cough medicine containing the avoid ingredient work placebo effect. يقول ماكو في الدليل قوي يقول انه يا ترى هذه الادويه مالت الكف ممكن انه تشتغل عنده وانه تحسن له اعراض وهالشيء. تمام. فعادة هي هذه بتلقاها تعطي بلاسيبو افكت. تمام. شنو البلاسيبو افكت اللي ذكرته لكم قبل شويه؟ زين they may be produce side effect in the young children and may be case posing if child accidentally swallow more than recommended dose. طبعا يكون ممكن سبب سايد افكت وممكن سبب تسمم، خصوصا اذا كان الشخص او هذا الطفل اخذ جرعه اكثر من الجرعه اللي المفروض ياخذها. تمام. يعني كسر استخدام من الاهل او بدون ما ينتبه او مثلا وضع علاج ونسى ورجع انطاه مره ثانيه، هذا كله ممكن يسبب السايد افكت كلش قوي. younger children are less likely to able to communicate a potential side effect. طبعا الاشخاص اللي يكون كلش صغار هذول ما يقدرون يحجون، ما يقدرون يعبرون عن هذه المشاكل. اوكي ما يقدرون مثلا اذا صار عنده سايد افكت ما يقدر يتواصل ويا الوالدين. تمام. ف ask their parents الكير for help the same way children over than age of. تقول لذلك انا التعامل ويا الاطفال اللي عمرهم اكثر من 6 سنوات يكون اسهل. بالنسبه لهذه السلايد واللي قبله خذون كيفهم يعني، لا كلش تهتموا به بادق التفاصيل، هو كيفهم. اوكي هنا انا معطيك هذه التريكات او تي سي اند كاونتر، طبعا الاوفر ذا كاونتر كاف اند كول ميديسين فور تشيلدرن. التشيلدرن اللي اقل من 6 سنوات نوت جيفن او تي سي كاف. يقول ما انطيهم علاجات كاو تي سي. انا مثلا عندك الانتي هيستامين وما انطي لا البرو ميثوف عفوا البروموفينارمين، الكلوروفينارمين، دايفينزرامين، الدوكسلامين، البرومو ميثازين، الترايبرومازين. هذول انتي هيستامين ما اعطيهم كاو تي سي. زين الكاف سبرسنت مثل الديكسترو ميثورفان او الفولكوداين. زين الاكسبكتورنت اللي هو مقشعات مثل الجوانفيسين. زين الديكونجسنت اللي هو مزيلات الاحتقان مثل الفينلفيدرين، سيدوفيدرين، الإفدرين، الأوكسيميتازولين والزالوميتازولين. هذول كلهن العلاجات ما أنطيهن كأو تي سي. هذول هذا الاستاذ طبعا تهتموا لي به. واضحة؟ هسه نجي البيست براكتس فور تريتنج كاف اند كول. هنا انا علي من نتكلم لك انه انا افضل شيء اسويه. يقول بالنسبه للتريتنج كولد اند كاف ان children افضل شيء اسويه حتى اعالج هذا الكف عند children. اول شيء giving fluid انطيه سوائل. ثاني شيء treating fever and pain with paracetamol او ايبو بروفين. اذا كان هو عنده الم او عنده حراره اعطيه براستامول او بروفين. تمام. the use of saline drop انطي شنو؟ انطي saline drop اللي هي قطرات من الماء المالح حتى انا شنو ازيل عنده هذا الاحتقان و dry nasal secretion اقلل عنده من هذا السكريشن اللي بالانف and help stuffy nose and the young children and babies.
تمام. لاحظين هذه الأطفال اللي يكون عمره أيام ومثلا ما يقدر يتنفس، شو يجيبون الأمهات؟ سرنجة ويخلطون بها ماي وملح ويسحبوها ويزرقوها بالأنف. هو هذا السلام. تمام. simple cup mixture contain demulcents. يقول مثلا أنطي الملطفات اللي ذكرناها، مثلا الجليسرين، الهني، آه العسل. تمام. وغيرها من الملطفات هذول ممكن أنطيهم كلش طبيعي. زين. كالسيراب can't have smoothing effect by coating the throat and relieving the irritation which cause cough. يقول طبعا هذه انا اعطيه اريح للطفل من هذه الاعراض. شلون يسوي كوت طبقه على الثروت، بالتالي يقلل عنده الاريتيشن، هذا التهيج. A chilled over the age of one may be also be helped by warm drink of lemon and honey. يقول طبعا الاطفال اللي عمرهم اكثر من سنه انا ممكن اعطي عسل وليمون، يكون هذا دافي ويشربوه، هذا كل شيء يحسن عندهم، باعتبار هو الليمون من الديمولسنت، من الملطفات. تمام. if cough are result in the viral infection does not go after 2 weeks doctor should be consulted. يقول إذا السعال بقى مدة أسبوعين ومتى يستجيب للعلاج فهنا يحتاج إلى ريفير. لهنا انتهت محاضرة الكف. طبعا محاضرة جدا سهلة وبسيطة. أتمنى قدرت أفيدكم، والتقيكم بالمحاضرات القادمة إن شاء الله، وشكرا لحسن الاستماع.